بألف خير وإن شاء الله نهاركم زين. اليوم جيتكم بوصفة جديدة، وصفة صيفي خفيفي بنينة خاصة. والحاجة الباهية في وصفة اليوم إنكم تنجموا تعملوها بالسميد والفرينة وإلا بالسميد كهو. وكما تشوفوا ما شاء الله وتبارك الله باش نعملوا مع بعضنا الكسرة المحشية اللي ديجا تتعمل فوق الغاز على الطاجين العربي، وما شاء الله تجيكم طرية تشرح كيما تشوفوا. ومن داخل فيها الفلفل، فيها طماطم، فيها البصل، حاسيلو بالحشو يكون اقتصادي ما يكلفش برشا، ما فيهوش الحميد والبنة ما نحكيلكمش. دونك اقعدوا معايا وتابعوني للاخر باش تعرفوا كيفاش نحضروهم. اول حاجه باش نبداو بها هي العجينه، سهله برشا وبسيطه. باش نستحقوا 250 غرام سميد ارطب، عليه 250 غرام فرينه، يعني نفس كميه السميد هي بدها نفس كميه الفرينه. سينو تنجموا تعملوا سميد كهو والا فرينه كهو كيما تحبوا نتوما. باش نستحقوا زاده بين 300 ل 350 مليلتر ماء يكون دافي وبديما على ميزاننا. باكو خميره خبز يجينا 7 غرامات، يعني مغرفه كبيره. مغرفه كبيره سكر، مغرفه كبيره زيت زيتونه والا تنجموا تستعملوا زيت نباتي، ومغرفه صغيره ملح. اول حاجه بسم الله باش نحط الخميره الكل، نضيف عليها السكر ونضيفوا الماء يكون دافي، نحطوا شطر كميه ونخلطهم الكل مع بعضهم بالكدا حتى لين يذوب السكر والخميره في وسط الماء. وتوا باش نخليهم يرتاحوا مده 10 دقائق لين يتفاعلوا مع بعضهم ومن بعد نرجعوا لهم. وتوا بسم الله باش نضيف السميد الرطب نخلطهم مع بعضهم هكايا، نحلو في وسط الخلط هذه الكل. لازم يكون السميد ارطب على الاخر اكس خفيف. ونضيف كميه الفرينه الكل، وفي المرحله هذه نضيفوا زيت زيتونه ونضيفوا الملح، وفي كل مره نضيفوا الماء دافي. ديجا بشويه تولي تتكون معاكم العجينه هكا. كل مره نزيدوا بشويه الماء، نزيدوا بشويه لين تتكون العجينه الكل. ديجا باش نزيد اكثر. فوالا العجينه تلمت ديجا هكايا، يزيها من الماء سي بون، وصلنا للقوام اللي حشنا بيه. وتوا كالعاده نعملها عجنه، نعجنها كالعاده شويه هكايا بيدي ومن بعد نحطها في الماكينه. سينو اعجنوها بيديكم هكا، كان مش متوفر عندكم العجينه مش مشكل، المهم اعجنوها بالباهي لين تسمعوها كي ولات تتكتك وتطرى بالكدا، وقت تعرفوها اللي هي تعجنت بالكدا. على قد ما تتعجن على قد ما العجينه تسيب لو جلوتين نتاعها، وهكاكا من بعد الخبز يجيكم ياسر طري وبنين. وتوا باش نحطها في العجينه تتعجن على راحتها مده 10 ل 15 دقيقه حتى لين نراها تعجنت بالباهي، ومن بعد نرجعوا لها. العجينه نتاعنا حضرت ما شاء الله، ديجا تعجنت بالكدا كيما تشوفوا قداش ولات طريه، لكن في نفس الوقت تكون متماسكه. توا باش نخليها لهنا وباش نغطيها بمنديله ولا بابي سيلوفان اللي تحبوا انتوما، وباش نخليوها ترتاح مده ساعه كامله لين يضاعف الحجم نتاعها، ومن بعد نرجعوا لها. نجيو توا للحشو، سهله برشا. تنجموا راهو تعملوا دجاج والا طن والا لحم مفروم اللي تحبوا انتوما. انا لهنا اخترت باش نعمل حاجه اقتصاديه في نفس الوقت بنينه برشا برشا وتتماشى مع جو الصيف. خديت لهنا فلفل اخضر واحمر وشويه هكا فلفل اصفر، قصيته جويد، تنجموا تستعملوا الفلفل اللي تحبوا عليه. كعبه بصل قصيتها جويده، كعبتين طماطم زاده قصيتهم جويدين، 4 فصوص ثوم رحيتهم. وبالنسبه للتفويح شويه ملح، شويه فلفل احمر، شويه فلفل اكحل، ومغرفه صغيره هريسه. واذا كنت تحبوهم حارحه اكثر هكا حطوا مغرفه كبيره. حطيت شويه زيت يسخن وباش نضيف عليها البصل والثوم نخليهم يتقليو شويه مع بعضهم. نضيف عليهم توا الفلفل والطماطم، ونكمل نضيف الفاحات والهريسه. ما نكثروش برشا الفاحات كيما شفتوا، شويه كها
ونخليوهم يتخليو مع بعضهم بالباهي. ديجا الفلفل والطماطم يسيبوا الماء نتاعهم، راهم ما تستحقوش تضيفوا لها الماء، سينو اذا كان تشد لكم شويه هاكا ضيفوا شويه ماء وكهو. المهم خليوهم حتى لين يطرى. شوفوا الالوان ما شاء الله يشرهوا يشهيوا، تحسوها هكا حاجه صيفي بنينه تشرف. وكان تحبوها حاره كما قلت لكم زيدوا لها اكثر هريسه. توا بسم الله جبت العجينه خمرت ما شاء الله بالكدا نطلعها هكايا، نبل يدي بشويه زيت نباتي ولا زيت زيتونه كيما تحبوا. نحاول نخدمها هكايا شويه باش نخرج منها الهواء تاع التخمير هكا، ونعملها بالطريقه هذيا باش تسهل عليا القصان. بسم الله. واحده لازم يكونوا متوسطين، انا مانيش باش نعملهم كبار. 3 4 5 ونكعبرهم. ديجا ارطيل ما شاء الله يطيح لكم 5 كعبات في الحجم المتوسط. هذه كعبه ثانيه، الثالثه، الرابعه، وهذوما ال5 كعبات اللي حضرناهم. توا باش نبداو نخدموا فيهم بالكعبه والكعبات الاخرين ديما نغطيوهم باش ما يشيحوش. اول حاجه نحط شويه زيت هكايا من اللوطه وشويه زيت زاده فوقها ونحلها شويه، ما تجودوش فيها، خليوها خشينه سينو من بعد الحشو الكل يخرج على برا. دونك نعملوها بالطريقه هذه ونحط الحشو الكل هكا، ما نكثروش برشا. فوالا 3 مغارف يكفيو. وتوا واش نعملوا لها؟ نلموها بالطريقه هذه. ديجا العجينه ما شاء الله تمشي معاكم بسهوله هكا، نلموها نسكروا عليها ونلفوها بالطريقه هذه ونرجعوا نكعبروها هكا بالضبط. ها سهله ماهله. وهذه هي الكعبه الاولى. من بعد نوريكم شنو باش نعملوا لها. نجيب الكعبه الثانيه بنفس الطريقه كالعاده، نحطوا زيت من اللوطه، نحطوا زيت من الفوق، نحلوها بالطريقه هذه نيتو مسهلها مفيشه. نجيب الحشو اللي حضرناه نحطه هكا في الوسط، مقدار 3 مغارف، ونهز العجينه الكل اب ونلمها هكايا هكا ونكعبروها. وهذه الكعبه الثانيه. وتوا ناخذ بالكعبه هكايا ونحلوها جست شويه مش برشا، لازمها تكون عاليه شويه، وسيسوها بشويه باش الحشو ما يخرجش على برا. فوالا ونفس الشيء على الجهه الاخرى هكا. هذه هو السمك اللي حشنا به، ما تكونش عاليه برشا في نفس الوقت ما تكونش جويده. وباش نهز نحطها تيب. حطيت ديجا الطاجين نتاعي يسخن، هذه نتاع الملاوي، وباش نطيب عليه تنجموا تطيبوا على مقله عاديه اللي متوفره عندكم. عافاك اول ما تحطوها استويوها باش تجيكم مزيانه، وما تحطوهاش على نار عاليه سينو تتحرق من برا وما تطيبش من الداخل. ديما حطوها على نار متوسطه. ديجا كيما تراو بدات تطلع شويه. توا باش نقلبها على الجهه الاخرى. شوفوا محلاها. وما ننساوش بالطبيعه في كل مره هكايا نقلبوها على جناب ونطيبوها باش هكاكا تكون طايبه على جناب الكل، وما يقعدوش هكايا بيض ونيين. كيما تراو ديجا الخبز نتاعنا ما شاء الله تشرف. باش نجيب لك عايبه الاخرى وبنفس الطريقه نحلها هكايا، ما نخليوهاش خشينه وفي نفس الوقت ما نجودوش فيها برشا. ديجا الحشو من داخل يتوزع على كامل الخبز. ونهز توا نطيبها. وتوا باش نقلبها بعد ما تطيب بالكدا وقتها نقلبوها. وهذه
الكسرة متاعنا حضرت ما شاء الله وتبارك الله، قداش جاو مزيانين. قدمتهم بالطريقة هذه مع شوية زيتون، سطم شوية هريسة، وزيدا قعد لي شوية ملح شو حطيته معاهم. وكما تراو قداش هتجينا خفيفة وما قعد كاين توا باش نقص لكم ونوريكم كيفاش طلعت من داخل. وكما تراو الحشو توزع على كامل الخبزة، وصدقوني ما عندكم حتى فكرة قداش جات خفيفة وقداش جات بنينة. تنجموا تعملوها زادة، تنجموا تهزوها معاكم البحر على شلي ولا الفطور ولا العشاء خفيف، بنة على بنة. قولوا لي في كومنتير اشنو رايكم، وما تنسوش كما العادة والعوايد باش تجربوها وتبعثوا لي الفيدباك متاعكم في انستغرام. نشوفكم في فيديو جاي، باي باي.